أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ألم تر كيف ألم تر كيف فعل ربك فعل ربك فعل ربك بعاد بعاد بعاد. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم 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 ذات العماد ذات العماد ذات العماد. إرم ذات العماد. التي لم يخلق مثلها في البلاد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات العماد. التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. صدق الله العظيم.